المسبح ممنوع اللي ينزل فيه أي حدا غير اللي لابس بكيني. قوم البس البكيني. ممنوع السباحة في البكيني. فكرتها فكرة. المسبح ممنوع اللي ينزل فيه أي حدا غير اللي لابس بكيني. فدودو مستكفية بهذا المسبح. طيب واللي عنده مثلا عيوب في جسمه؟ جاي شوف بصراحة البرايفت بول أحلى. شايف المسخرة اللي أنا فيها؟ تعال نعمل سباق. أنا ما أحتاج أسوي سباقات. يلا سوي سباق. وصلت. وأنا تمسك على خرفات.